بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا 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 فوسطن به جمعا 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 إن الإنسان لربه لكنود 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 وإنه على ذلك لشهيد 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 وإنه لحب الخير لشديد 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 أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور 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 وحصل ما في الصدور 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 إن ربهم بهم يومئذ لخبير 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 إن ربهم بهم يومئذ लखबीर। अब ये पूरी सूरत एक मर्तबा मुकम्मल सुने, देखें और सीखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्आदियाति ज़बहा फल्मूरियाति क़दहा फल्मुग़ीराति सुबहा फ़असरन बिही नक़आ फ़वसतन बिही जमआ
إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير